بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرة اليوم بعنوان طريقة فوجل أو طريقة كلفة الجزاء، وتسمى أيضا بطريقة فوجل التقريبية. تعتبر هذه الطريقة طبعا من أهم طرق إيجاد الحل لنماذج النقل، وهي أفضل من الطريقتين السابقتين التي أخذناها، وهي طريقة الركن الشمالي الغربي وطريقة الأقل كلفة في استخراج الحل الأساسي الأولي. طبعا بسبب أنه الحصول على الحل الأولي بصورة مباشرة، وعدد الخطوات الحسابية تكون قليل، لكن اللي يعاب عليها حقيقة هي عدد الدورات اللوب اللي نحسب به الحسابات التكرارية في كل مرة. وهذه الدورات ممكن أن نختصرها بخطوات أساسية، وهي خطوات إيجاد طريقة فوجل. الخطوة الأولى هو حساب الفرق ما بين أصغر كلفتين في كل صف وأصغر كلفتين في كل عمود من جدول التكاليف. هذا الفرق احنا نسميه بكلفة الجزاء. إذا تلاحظون هنا عندي صف، 3 صفوف و3 أعمدة. ننظر إلى كلفة كل خلية من خلايا الصف. نلاحظ هنا عندي أقل شيء 2 و1. إذن أعطي الفرق، أخذ الفرق ما بين 2 ناقصا 1 هو 1، وأضعه أمام ذلك الصف. أسميه بكلفة جزاء الصفوف. وهكذا بالنسبة للسطر الثاني، وهكذا بالنسبة للسطر الثالث. كذلك نفس الشيء أجي أنظر إلى الكلف الخلايا العمود الأول، نلاحظ بها 1 0 3. أقل كلفتين هي 1 والصفر، إذن 1 ناقص 0 هو 1، ونسميها بكلف أو كلفة جزاء الأعمدة. وكذلك نفس الشيء بالنسبة للعمود الثاني والثالث وهكذا. إذن الخطوة الأولى هو استخراج الفرق بين أصغر كلفتين من كل صف ومن كل عمود. الخطوة الثانية هو أن نختار الفرق الأكبر من بين تكاليف الجزاء للصفوف والأعمدة. أكيد إحنا مطلعنا فروق، مثلا هنا 1، هنا عندي 2، هنا مثلا 4. ننظر هنا مثلا 1 2 3. إذا تلاحظون الأكبر الرقم بين الصفوف والأعمدة هو رقم 4، إذا نختار رقم 4 على سبيل المثال. إذا نختار الفرق الأكبر من بين تكاليف الجزاء للصفوف أو الأعمدة على السواء. وفي حالة تساوي بعض الفروق، يعني إذا كان عندي هنا 4 وهنا عندي 4، أيهما أختار؟ هل أختار أني الصف أم العمود؟ طبعا في هذه الحالة سيتم الاختيار مو عشوائيا أبدا، ولكن سوف أبحث بالبداية. أنظر إلى كلف الصف، كم تحوي لي، ما هي تحوي، هل هي صغيرة نسبة إلى العمود؟ نلاحظ هنا عندي 3 1 5، بينما العمود اللي يقابل نفس الرقم عندي 5 2 6. طبعا هنا الصف عندي أفضل أختاره، ليش؟ لأن يحوي على كلفة أقل وهي 1. إذن الاختيار سوف لن يكون عشوائيا، وإنما يكون حسب مقارنة كلف الخلايا، أيهما يحوي الأقل يتم اختياره. النقطة الثالثة وهي بعد تحديد الصف أو العمود، نحذف الصف أو الذي تم تشبيعه، أو بمعنى أنه أصبح مجموعه 0. ماذا نقصد بذلك؟ وهو أنه مثلا إذا وضعت هنا عندي 10، إذا تم تشبيع هذا العمود وبالتالي أحذفه. إذن نحذف الصف أو العمود الذي أصبح مجموعة 0 لأنه تم تحقيقه. الخطوة الأخيرة أنه نستمر بتكرار الخطوات ال4 إلى أن يتم توزيع جميع الوحدات، أي معناته ننتهي من كل القيم العرض وكل قيم التجهيز، نصفرها ويكمل الجدول. عندها تنتهي عملية استمرار الخطوات. طبعا قبل كل شيء من نبدأ، احنا لا ننسى القاعدة الأولى في جميع إيجاد حلول الحل الأمثل في مشاكل النقل. القاعدة الأولى في الحل هو يجب
أولا اختبار هل إن الجدول متوازن أم لا. يجب في كل الحلول في أي طريقة. إذن الخطوة الأولى وقبل أن نبدي بخطوات حل طريقة فوجل أو طريقة الركن الشمالي الغربي أو طريقة الأقل كلفة، يجب أن نختبر هل إن الجدول متوازن أم لا، ثم نبدأ بالخطوات الحل الأخرى. إذا أخذنا مثال على هذه الطريقة وهو المثال نفسه، إذا تلاحظون سوف أول خطوة اللي ذكرها هو أن نجد الفرق ما بين أقل كلفتين موجودة في كل سطر وفي كل عمود. إذا تلاحظون عندي هنا 1 2 6، إذن أقل كلفتين هي 2 والواحد، نطرحهم 2 ناقص 1 راح يكون عندي قيمة 1. أجي بالنسبة للصف الثاني عندي 2 4 0، أقل كلفتين هي 2 والصفر، 2 ناقص 0 هي 2. الصف الأخير الكلف هي 5 1 3، وأقل كلفتين هي 3 والواحد، إذن 3 ناقص 1 2. انتهينا من إيجاد الفرق لكل صف. الآن نجي على إيجاد الفرق لكل عمود. العمود الأول الكلف الذي تحوي خلاياه هي 1 و0 و3، إذن أقل كلفتين هي 1 والصفر، 1 ناقص 0 هو 1. العمود الثاني عندي 2 4 1، إذا عندي 2 والأربعة هي أقل كلفتين، أجي أطرحهم 2 ناقص 1 راح يكون عندي قيمة 1. أيضا العمود الأخير هو 6 و2 و5، أقل كلفتين 2 و5، إذا 5 ناقص 2 راح يكون عندي 3. أجي أقارن ما بين الكلف الصفوف وكلف الأعمدة أيهما تحوي القيمة الأكبر أو الكلفة الأكبر. طبعا قيمة رقم 3، إذن راح يكون بداية حلي في العمود الثالث. لماذا؟ لأنه يحوي على أكبر قيمة كلفة. إذا تلاحظون أنه هذا العمود يحوي على قيمة 10، إذن أين أضع هذه القيمة؟ أنظر إلى أقل كلفة موجودة في هذا العمود. إذا تلاحظون عندي 6 و2 و5، أيهما أقل؟ طبعا 2، إذن أضع قيمة 10. إذا كان عندي مسموح هنا عندي 10، أي نعم، إذن أضعها كلها 10 وأحذف، وبالتالي 10 ناقص 10 أكيد 0، وأحذفها أيضا من الصف، 12 ناقص 10 هي 2. بعد ما شبعت هذا العمود كله أحذفه. ليش؟ لأن حققت كل احتياجاته. هذا السوق أني شبعت كل احتياجاته، إذن يحذف. كأنما الجدول أصبح فقط عبارة عن عمودين و3 صفوف. إذن نأتي مرة ثانية نسوي لوب ثاني. اللوب الثاني يكون العمود الثالث غير موجود، بمعنى آخر كأنما جدول جديد، كأنما مسألة جديدة. إذا تلاحظون عندي فقط 2 و1، حاصل طرحهم هو 1، وعندي 4 و0 حاصل طرحهم هو 4. كذلك عندي 3 والواحد حاصل طرحهم هو 2. أجي بالنسبة للأعمدة، هنا عندي 3 و0 و1، الفرق هو بين الواحد والصفر ويساوي لي 1. كذلك هنا عندي 2 4 1، طبعا 2 والواحد الفرق بيناتهم 1. هنا أقول لا يوجد. ليش؟ لأنه هو أساسا غير موجود. إذا تلاحظون عندي 1 4 2، وهنا عندي فقط 1 1. الأكبر طبعا الأكبر هو 4، أخلي عليه دائرة حتى أميز أنه تم اختياره في اللوب الثاني هو السطر الثاني أو الصف الثاني. نلاحظ هنا أيهما أصغر كلفة. طبعا الخلية رقم 2 1 x 2 1 هي الأقل كلفة، حيث أنه كلفتها تساوي 0. إذا نجي هنا عندي 10 وهنا عندي 2، إذا لا تستوعب أكثر من 2، أضع قيمة 2 وأصفرها يساوي لي 0، وأحذف هذا الصف، وهنا أطرح 2 من 10 ويبقى لي 8.
إذن كأنما أصبح عندي فقط 4 خلايا. ليش؟ لأن حذفت صف وعمود، وبالتالي متبقي عندي فقط الخليتين العليتين 1 و2، وعندي هنا أيضا. إذن أرجع أسوي لي تكرار ثالث أو لوب ثالث، يتكون جدول من عمودين ومن صفين. إذن سوف يتم اختيار أقل كلفتين. عندي 2 و1، هو الفرق بيناتهم هو 1. هنا 0 أو لا يوجد. ليش؟ لأنه هو كأنما غير موجود، قلنا محذوف. إذن أنزل على الصف الثاني وهو 3 و1، الفرق بيناتهم هو 2. أرجع عندي بالنسبة للأعمدة، عندي 1 و3، الفرق بيناتهم هو 2. وكذلك العمود الثاني عندي 2 و1، الفرق بيناتهم 1. أيهما سوف آخذ؟ هنا يجي حسب قلنا الأقل كلفة. إذا تلاحظون هنا عندي 1 ب3، وهنا أيضا عندي 1 ب3. إذن سوف أختار العمود، لأن اختارينا أكثر من مرة صف. هنا لا يوجد فرق. ليش لا يوجد فرق؟ لأن كلاهما يوجد كلفة قيمتها 1. إذن ممكن هنا فقط عشوائيا أختار الصف أو العمود، لكن أنا هنا سأختار عشوائيا بالنسبة لي العمود الأول. وإذا تلاحظون عندي متبقي 8، رح أخلي بالخلية حسب ما تستوعبه هذه الخلية. إذا تلاحظون أنا عندي بالنسبة للتجهيز عندي فقط 7. بالنسبة للسبلاي المركز الأول فقط يقدر يجهز لي ب7 وحدات، بينما هنا عندي 8. إذن أكتب فقط 7 وأصفر 0، وينحذف عندي الصف كله. وهنا 8 أطرح من عندها 7 يبقى لي 1، ويبقى العمود الأول. ليش؟ لأن ما زال عندي هناك وحدة متبقية تحتاج إلى العرض. إذن أرجع أعيد الخطوات ال4 أو استخدام دورة رابعة، لوب آخر. هذا اللوب الآخر سيكون عندي فقط متكون من خليتين، هي عبارة عن صف 1 وعمودين. إذن رح أجي أختار بالنسبة للصف عندي 3 ناقص 1، طبعا بمعنى أنه هذا عندي لا يوجد، هذا لا يوجد. 3 ناقصا 1 هي 2. نرجع هنا عندي فقط 3، وعندي هنا 1. هنا عندي 2 3 1، طبعا الأكبر هي 3. إذن رح أختار رقم 3 هو الأكبر، وهو يقابل لي الخلية اللي كلفتها 3. هنا اللي أقدر عليه فقط أعطيها 1، لأن هنا تحوي عندي متبقي 1 حتى تشبيع هذا السوق. وهنا رح أصفر يكون عندي 0 و11 ناقصا 1 يكون عندي 10. إذن لا يحتاج إلى لوب، لأن فقط بقت لي خلية، مجرد أن أدخل رقم 10 في هذه الخلية وأحذفه ويكون عندي 0، وبالتالي تم إشباع كل الخلايا وتم تسديد كل الأسواق، وكذلك تجهيز المراكز. إذن هنا كملت كل القيم. نجري الآن عملية حساب المتغيرات الأساسية بالنسبة لهذا الجدول. المتغيرات الأساسية هو قانونها مثل ما سبق وذكرنا أنه M زائدا N ناقصا 1. عندي هنا الM 3 زائدا 3 سالب 1 ويساوي لي 5. نلاحظ هل هنا المتغيرات الأساسية هي عددها 5 أم لا؟ نقصد المتغيرات الأساسية هي الخلايا المشغولة. إذا نلاحظ هنا عندي 1 2 3 4 5. إذا صحيح. إذا الحل هو حل أمثل، وممكن الآن استخراج ما هي المتغيرة نكتبها. طبعا الإكس 1 يساوي لي 7، هنا ما عندي. هنا عندي الإكس 2 يساوي لي 2، الإكس 2 يساوي لي 10، الإكس 3 يساوي لي 1، والإكس 3 يساوي لي 10. أما الخلايا الفارقة فهي عبارة عن متغيرات أساسية، وهي الإكس 1 2 والإكس 1 3 والإكس 2 2 والإكس
3 ويساوي لي 0 هي عبارة عن متغيرات غير أساسية. الخطوة الأخيرة هو إيجاد الكلفة الكلية لدالة الهدف بالنسبة لهذا الجدول، وهي راح تساوي لي 7 في 1 زائدا عندي 2 في 0 زائدا 10 في 2 زائدا 1 في 3 زائدا 10 في 1. عندي 7 زائدا 0 زائدا 20 27. 1 في 3 3 27 30. وعندي 10 إذن 40. القيمة أو الكلفة الكلية لتكلفة النقل لهذا الجدول هو عندي تساوي 40. نأخذ مثال آخر وهو مثال أوسع، إذ يحوي على 4 أسواق و3 مراكز تجهيز. إذا تلاحظون السبلاي عندي 15 25 5، وكذلك الديماند التجهيز هي 5 15 15 10. الخطوة الأولى لإيجاد الحل دائما أنه نوجد هل إن الجدول متوازن أم لا. إذا تلاحظون 15 زائدا 25 40، مع الخمسة حيكون عندي 45. نجي هنا 5 ويا 15 20 35 ويا 10 45. إذن الجدول متوازن. إذن الآن ممكن أن أبدي بخطوات الحل. وأول خطوة هو إيجاد كلفة الجزاء بلانتي كوست بالنسبة للصفوف وللأعمدة. عندي الصف الأول يحوي على كلف 10 0 20 11، وأقل كلفتين هي 10 والصفر. إذن 10 ناقص صفر هي 10. الصف الثاني يحوي على 12 7 9 20، أقل كلفتين هي 9 و7. 9 ناقصا 7 هي 2. السطر الأخير هو يحمل 0 14 16 18، طبعا أقل كلفتين هي 14 والصفر، إذن الفرق بيناتهم هو 14. الآن نجي على الأسواق أو الأعمدة. إذا تلاحظون عندي يحوي السوق الأول على 10 و12 والصفر، إذن أقل كلفة هي 10 والصفر، الفرق بيناتهم 10. السوق الثاني 0 7 14، إذن 7 ناقص صفر هو 7. السوق الثالث عندي 20 9 16، أقل كلفتين هي 9 و16، والفرق بيناتهم 7. العمود الأخير الكلف اللي يحويها هي 11 20 18، عندي أقل شيء 11 ولا 18، الفرق بيناتهم 7. نجي هنا نقارن أيهما أكبر كلف بين الصفوف والأعمدة. طبعا هنا عندي الصفوف يوجد فيها أكبر كلفة وقيمتها 14. سوف نختار الصف اللي يقابل أكبر قيمة وهي 14، ويمثل لي الصف الثالث أو التجهيز الثالث، المجهز الثالث. إذا تلاحظون نختار دائما الأقل كلفة من ضمن صفوف أو خلايا الصف المختار. بالنسبة هنا عندي صفر، إذا رح أختار أول ما أبدي بقيمة الصفر. عندي العدد السبلاي 5 وكذلك الديماند 5، إذا أضع قيمة 5 وأصفر. كذلك هنا عندي 5 ناقص 5 صفر، إذا هذا العمود أحذفه. وكذلك بالنسبة للصف الثالث يتم حذفه. ليش حذفناه؟ لأن تم إشباع احتياجاته من قبل السوق. إذا تلاحظون حذفناه كأنما أصبح عندي الآن جدول جديد آخر يحوي على فقط مركزين تجهيز و3 أسواق، بمعنى أنه عندي صفين و3 أعمدة. إذن نبدأ بالخطوة جديدة كأنما عندي جدول جديد. الفرق الأول عندي فقط 0 و20 و11، إذن أقل شيء هي 11 والصفر، الفرق بيناتهم 11. هنا عندي 20 9 7، الفرق بين 9 و7 هو 2. هنا لا يوجد باعتبار غير موجود محذوف. نجي بالنسبة للأعمدة، هنا غير موجود للمحذوف كأنما غير موجود.
الصفر والسبعة الفرق بيناتهم طبعا أكيد 7. عندي 9 و20 الفرق بيناتهم 11، وعندي 20 و11 الفرق بيناتهم 9. نجي نقارن أيهما يحمل أكبر قيمة. هنا عندي 11 وكذلك هنا عندي 11. حقيقة رح نبدي ناخذ قيمة 11 مقابل السطر، عفوا العمود الثاني، اللي يقابلها 15. إذا تلاحظون تحوي على كلفة 20 و9. إذن سوف آخذ قيمة عفوا سوف آخذ الخلية التي تحوي الكلفة 9. كم أعطيها؟ طبعا هنا عندي 15 وهنا عندي 25. أقل شيء هو 15، إذن أعطي 15 وأصفره يصير عندي 0. هنا أقطع 25 أقسم 15 باقي لي 10. إذن أحذف العمود الثالث. ليش؟ لأن تم تشبيعه من ناحية الوحدات بعد ما يحتاج أن أزوده مرة أخرى، إذن يتم حذفه. أصبح عندي جدول آخر يتكون من صفين ومن عمودين، أي 4 خلايا. إذن سوف يتم إجراء حساب فروقات جديدة. نبدأ من الصف الأول. عندي 11 و0 الفرق بيناتهم هو 11. عندي 20 و7 الفرق بيناتهم 13. هنا غير موجود 0، هنا غير موجود. عندي 7 و0 7، هنا غير موجود محذوف. عندي 20 ناقص 11 عندي 9. إذا تلاحظون هنا عندي 11 13 9 ب7، طبعا أكبر شيء هو 13. أنا أخلي عليه دائرة حتى أعرف أنا شو اختاريت وبأي لوب. إذن أنا في اللوب الثالث تم اختيار رقم 13 اللي يمثل لي أو باتجاه أو الذي يقابل الصف الثاني. ألاحظ الصف الثاني الكلفة أيهما أقل كلفة؟ طبعا رقم 7 هو أقل كلفة. اللي أضعه هو عندي هنا عندي 15 وهنا عندي 10، إذن المسموح بي إنه أضع فقط 10. إذن أحذف من 15 10 راح يبقى عندي 5، وكذلك أحذف من 5 من 10 10 ويصير عندي 0. إذن هذا الصف تم تشبيعه تماما، لذلك يحذف. إذا تلاحظون أصبح الجدول فقط من خليتين، أصبح الجدول فقط من خليتين. إذن راح أجري بما أنه يتكون من خليتين، إذن يجب إجراء لوب أخير حتى وإن بقى خليتين، لأن ما نعرف ربما يكون السطر أكثر أو العمود أكثر يقابل قيمة. إذن الفرق هنا عندي 11 ناقصا 0 هو 11. هنا لا يوجد لا يوجد، هنا عندي لا يوجد، هنا يوجد 0، هنا لا يوجد، هنا عندي يوجد وهي عندي 11. إذن اللي راح أختاره سوف يكون قيمة 11. كم يمثل لي؟ حقيقة راح يكون عندي هنا عندي 11. أقل كلفة هي راح يكون عندي 5، وأحذفه ويصير تصفير. إذا حذف عندي، والمتبقي من 15 بعد ما حذفت 5 راح يكون عندي 10. 10 هو راح يكون عندي آخر شيء وهي آخر خلية راح يتم تشبيعها من جدول النقل، وبالتالي أحذفه من الديماند ويكون عندي 0، وبالتالي تم إنهاء جميع أو إشباع عفوا كل مراكز التجهيز ومراكز العرض، وبالتالي تم إنهاء الجدول. الآن نبدأ بحساب المتغيرات الأساسية حتى نعرف هل وصلنا إلى الحل الأمثل أم لا. طبعا عندي أني 4 زائد 3 ناقصا 1 ويساوي لي 6. هل عندي هنا 6 خلايا مشغولة أم لا؟ إذن عندي 1 2 3 4 5 وعندي أعتقد هنا 6.
إذن عندي 6 مضبوطة، ذلك هو وصلنا إلى الحل الأمثل. إذن عندي الحل أمثل. أما المتغيرات الغير أساسية وهي المتغيرات التي تكون الخلايا غير مملوءة التي تحوي على قيم صفر. إذن اللي أذكرها هو x11 وكذلك x13 وكذلك x21 و x24 وخلية x32 وخلية x33 و x34 وتساوي صفر، هي المتغيرات الغير الأساسية. أما آخر خطوة فهو إيجاد الكلفة الكلية لجدول النقل. إذن راح يكون عندي 5 في 0 زائدا 10 في 11 زائدا 10 في 7 زائدا 15 في 9 زائدا 5 في 0 ويساوي لي 315 وهو المطلوب.